سلام البنات، كي راكم؟ شراكم؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير. البنات غيرت لكم الجو، خرجت من المطبخ وجيتكم اليوم، جبتكم في هذه الجولة ان شاء الله راح تعجبكم. رايحة نبدلوا شوية. شوفوا يا البنات واش نقول لكم، انا كنت قاعدة في الدار à l'aise، ادم c'est pas كاع وين جاتو في راسو كلمة البحر، قال لك هيا نروحوا للبحر. Alors البنات انا pour moi كان رايحة للبحر ما كاين والو، alors كي جيت للبحر شوفوا واش لقيت. قولوا لي ما يوجعكمش قلبكم يا البنات، انا اللي جيت انا لخوتكم جات بالفيستا. انا لبست حجاب ولبست فيستا. شوفوا واش لقيت الناس، لقيت الناس تعوم ولقيت الناس تبحر ولقيت الناس تشطح دير في الزومبا. يا حيا ليا خلوني في الكوزينة وخلوني معاكم. شفتوا كيف يا البنات؟ Alors البنات انا واش نقول لكم، نقول لكم كي راكم، كيفاش راكم مع التحضيرات تاع رمضان. نقول لكم البنات تفرجوا la vidéo، والله مناظر جميلة، مناظر خلابة. شوفوا الناس راهي تخرج وتحوس وحنا رانا قاعدين في الكوزينة. Alors هيا نبدلوا شوية جو مع بعضنا، نهضروا شوية على تحضيرات رمضان، كيفاش راهي عندكم، واش راكو دايرين فيها، est-ce que كملتوا est-ce que ما كملتوش. انا vraiment يا البنات قد ما درت تحضيرات مازال ما كملتش. صافي الكوزينة على بالكم حنا ما عندناش غير كوزينه البنات، عندنا شوية nettoyage، الواحد ينحي الحاجة الكبيرة كما يخمل الخزاين، يخمل البلاكارات، هادو كامل يا البنات على بالنا بلي في رمضان رايحين يتعبونا شوية وما راناش رايحين يعني نلجؤوا ليهم. و même temps الواحد يعني يدير واحد الخطة هيك في راسو ويخرج من قوقعه المطبخ وتحضيرات المطبخ فقط. رمضان البنات ما راهوش غير الماكلة، راهو للعبادة، راهو يعني حتى للعائلة. احنا لا كان قعدنا في المطبخ toute la journée ومن بعد كي يجي الليل نجو كاع كلاكي كاع مطردقين كامل نروحو نرقدو، العائلة تاعنا نحطوها على جنب. لا لا يا البنات، حق ربي وحق عباده، هذه حاجة ضرورية البنات واكيده لازم ان شاء الله نديروها هذا رمضان، وخطه نبنوها ونتبعوها ان شاء الله. Sinon البنات نبقاو دائما في ال sujet تاعنا اللي هو تحضيرات رمضان. انا البنات كما كنتو شفتوا من قبل القضيان، يعني قضيت كما ايها الناس عادي جدا، ما كاش قضيان كبير ولا قضيت واش كان لازم عليا نقضي. الحاجات اللي نحيناهم اللي نحوهم الايام الاولى، على الاقل الايام الاولى نسلكوها، كيما ال maïs champignons ديك مليحة تكون toujours حاجة في الدار، كيما la levure هادو ما كامل البنات، la farine السميد هادو ما كامل كنت حطيتهم على جنب. تاني البنات واش كان كاين الفريك، كنت تعرفوا الامور هادوما، la tomate conserve، هادو كامل حاجات اللي vraiment يعني نحتاجوهم في رمضان وماشي في رمضان، ولكن في رمضان يعني نحتاجوهم بكثرة. على بالنا دوكا اللي يكون يطيب خطره في النهار مولفين نديرو شوربة نفطروا بها ونتعشاو بها، parce que alors نولو شوربة وجواز وطاجين الحلو و les salades و les desserts ومنا ومنا ومنا، رايحين نحتاجو على الاقل le double ولا bien le triple اللي كنا نكونسوميوه في les jours العادية. تاني بنات شتوني انا التحضيرات اللي نحضرها هي المعدنوس، نشدو نغسلو نقطعو ونخبيه، هذا على الاقل، وماهوش يعني دائما ندير هكا، on sait jamais نحوس عليه وما نلقاش. Mais sinon لكان عندي ما نجبدش لي في congélateur، لكن توفر عندي ما نكسرش راسي. Mais وشنو des fois كوشتو واحد ينسى، واحد يتعطل في القضيان، واحد ما يقضيش كل يوم، des fois المعدنوس تجي تخني به تلقايه بدا يدبلك ولا. Alors انا toujours نشد هكا الجبطات مع الاول البنات، واني حطيت لكم la vidéo راح نزيد نحطها لكم ان شاء الله في صندوق الوصف باش تشوفون تحضيري المعدنوس كيفاش نحضروا. وحتى الحشيش يا بنات نحضره نفس الطريقة، ولكن صدقوني بالله الحشيش في رمضان لو كما يكونش frais هكا ريحته تنفنف انا ما نتوشيش وما نخدمش به. La vérité هذه حاجة اللي ما نكذبش فيها. كذلك البنات واش عندنا هذيك الحميصه تشمخوها وطيبوها وتخبوها، هذيك تاني كامل يعني حتى في الايام العادية هذه نديروها. كذلك البنات jus انا اللي شتوني حضرت زوج انواع من العصائر، حضرت تاع البرتقال اللي كنت قطعته قطع ولا des carrés هكايا برك وخبيتهم في les sacs congélation، وتاني هذاك العصير تاع الليمون اللي درته معاكم روعه يا البنات. راح تاني اخليكم التحضيرات تاعو ولا نخليكم الوصفة في صندوق الوصف. شوفوا يا البنات، شوفوا الناس راهي لابسه sans manches ولا لابسه les maillots، والله الله. البنات انا صدقوني وين يكونوا les chevals راني نخشع معاهم، نموت على العواد يا البنات. راني تربيت في واحد الجو هكا تاع العواد يعني انا العود يفكرني حاجة الاولى والاخرى يا البنات، يفكرني في الطفولة تاعي. واش نقول لكم يا البنات، كي نشوف cheval نتفكر روحي وانا صغيرة هكا، كان بابا يدينا واحد البلاصة هكا في الحومه وين راهم بناو دوكا الجامع الكبير، الجامع المسجد الاعظم، هذاك مسجد الجزائر الاعظم. تما كان les jockeys، كان les chevals بزاف يجيبوهم كاع لتما تاع ال course هذوك يحطوهم تما، وكنا presque شو نقول لكم نهار بالنهار يوميا نروحو نشوفوا العواد. تما كي نشوف عاود نتفكر directement l'enfance، نولي نرعش. ياي كنا نهربوا بالمسجد نروحو نشوفوا العواد. وتاني البنات نرجعوا للتحضيرات تاعنا، واش عندنا واش حضرنا تاني. قلت لكم هذا اللي حضرناه les jus et tout. تاني nettoyage تاع كوزينه يا البنات، هذاك ما واش حيخلص. الفريجيدار تغسلي، الفريجيدار تغسلي، les congélateurs تاوعك، les frigos plutôt. و تاني واش درنا البيفيات، ومازال ما لحقتش هذوك الماعن، نخبي الماعن القدم ونجبد ان شاء الله ماعن جدد ناكلو فيهم بالصحة ولهنا. نخبو هذوك التقصدير الزايد، على بالنا في الفطار نحتاجو بزاف، mais في رمضان واحد ي organiser روحو هكا باش ما يعمرش الكوزينة تاعو، و même temps باش ي trier روحو، باش يفرز روحو à l'aise. تاني les épices البنات، انا مازال ما غسلتش البلاره تاع les épices. نحب كي يبدا رمضان نبدا ب les épices تاوعي جدد. وقلت لكم يا البنات كنت شريتهم من البركه، وصدقوني البنات les épices تاعهم top، بنان بنان يبننوا الماكلة. وعلى بالكم يا البنات les épices 8 ماشي 80%، قولوا حتى 99% سر من اسرار الماكلة البنينه. تاني واش كنت درت شريت التشيشه تاع القلب اللوز، parce que c'est vraiment un des trucs اللي راهم introuvables بسي باش لقيتها. كي لقيتها alors جبت كيلو، قلت نسييها، وزدت وصيت مولات الحانوت، قلت لها شوفي بالاكي ماشي انا اللي بعت لها juste، قلت لها بالاكي خلي لي حقي، لا كان عجبتني ان شاء الله نزيد ندي كيلو عليها ولا ندير 2 كيلو ولا نشوف كيفاش. mais المهم عرفت la source وين راهي، la source هي عندي، ما كسرش راسي. تاني واش عندنا يا البنات؟ واش البنات خلينا دوك salon، bibliothèque، frises، هادوك كامل درتو، même les chambres تاعنا وجدناهم هكذا. رمضان يا البنات، شوفوا انا رمضان نحب كل حاجة نعطيها حقها، ما نعطيش يعني ماشي غير خلينا يعني كوزينه تاكل لنا. mais هاد الخطرة نويت ان شاء الله باذن الله يا ربي. ما تنساوش انه واحد خدام، وزيدوا واش هاد الخطرة نديروا فروض يا البنات. انا اللي خلعتني الفروض الفروض الفروض، راهي مخلعتني الفروض في وقت الاختبارات، كيفاش رايحين مساكن التلاميذ يجيريو روحهم. ان شاء الله يا ربي نوفقوا ويوفقوا، خاصة مع الدروس. انا jamais قريت في رمضان، c'est la première fois راح نقري في رمضان، mais كنت الحمد لله دربت روحي في شعبان هكذا باش نكون واجدة ليهم ان شاء الله. شوفوا انا cheval، يا يما يا يما يا يما، صدقوني البنات هذا c'est un club راني في بداية la vidéo خليت لكم numéro تاعو باش يعني تستفسروا منه اكثر. هذا c'est un club اللي organiser هكذا des sorties كل خطره وين je pense. هاليوم انا كيما انا جيت ال vendredi هذايا في ديكا بلاج، راهم دايرين sortie لهنايا. شوفوا كيفاش بزاف هايلة، انا عجبتني يا البنات. يعني كاين هنايا شوفوا هم ليك des ateliers تاع sport هكذا، يعني على بالنا بلي البحر و sport. واش نقول لكم يا البنات، اللي راهم مع موالفين يونطرينيو في البحر راهم فاهمين واش راني حابة نقول لهم، même يعني homme ولا femme. المهم l'entraînement تاع البحر وحده بزاف حاله البنات. انا باش نقول لكم البنات ونوصل معكم نهاية la vidéo، نخليكم نتوما تستمتعوا بالاجواء، ما كثرش عليكم. نقول لكم يا ربي يوفقنا هذا رمضان، ويا ربي يا ربي يا ربي يا ربي كامل نعطوا حق ربي وحق يعني كل حاجة كل حاجة كل حاجة، لكن حق ربي هو رمضان هذا راهو للعبادة يا البنات، ما راهوش للاكل وما راهوش يعني للسهرات ولا للماكلات برك، ولا الواحد يعطي كل حاجة حقها. قلت لكم يا البنات ديروا كما نقول لك دائرة، ديروا 80% حق ربي، يعني الصلاة في أوقاتها، التهجد، قراءة القرآن، ختم القرآن مرات عدة. الواحد قد ما يقدر يوعد نفسه باش يوفي ويوعد ربي أنه هذا العام رايحة يعني يدير كل حاجة يعطيها حقها. العائلة تاعنا تاني نزوروا العائلة تاعنا، نعيدوهم كما يقول لك، نتبادل الزيارات في الفرح et tout، ذكر الله. الواحد كي يكون يغسل في الماعن يذكر ربي. القرآن يا البنات خلوه قدامكم هكا على الأقل، يعني الواحد ما يلتيش روحه بأمور تافهة، يلتي روحه بالقرآن وما أحسن من هذا. انا هنا نقول لكم البنات دمتم ودام الحب والخير والود بيننا، الى الفيديو اللاحق ان شاء الله. دمتم حبيباتي، احبكم في الله، والى اللقاء. دمتم، الموعد لنا ان شاء الله سيكون عن قريب باذن الله في مطبخي وفي بيتي وفي ليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال.